جاي تريد نحكي لك واسوي الدنيا قمرية، يمكن ما تظل وياي إذا أحكي لك البيه. لو راي الصدق تعرف ما ظل شي حلو يفرحك، كلامي يزعلك من أحكي فما أريد أحكي ويجرحك. خليني أبقى هيج وياك وخليك التزم صمتك، حكي عندي متعب إذا أحكي لك يموتك. اليمك جسد بس متعوب وهذا الباقي مو أني، واللي عرفني كل زين شافوني بشر ثاني. أسكت مو ضعف واني ردت حي الله مشيها، وحتى أرضيك أسوي أشياء كنت ما مقتنع بيها. وكان أي موقف يغثك أنا ضمه وأحتويه، وأضعف قبالك وأمثل خاطر تبين قوي.